تعالى اوريكم النهارده ازاي نعمل الكنافه الروعه زي بتاعه الحلواني بالظبط. شايفين شكلها عامل ازاي؟ تحفه. والقشطه اللي بناكلها في المحلات دي مش قشطه طبيعيه، قشطه مصنعه. هوريها لك بحذافيرها. تابع الفيديو بس للنهايه. بص يا ست الكل، نص كيلو من اللبن، يا اما لبن طبيعي جاموسي او لبن شركات. هنحط عليهم معلقه من النشا. خلي بالك انا لحد وقتنا هذا ما ولعتش عين البوتاجاز، كله على البارد. وعليهم معلقه من الدقيق، وهندوب كل ده لحد لما الدقيق يختفي تماما. وبعد كده هنبتدي نزود معلقتين من السميد، اللي هو دي السميد بتاع البسبوسه يا جماعه، وهندوبهم. يبقى كله كده داب واللبن بارد. هننزل بمعلقه من الكريم شانتيه ومعلقه من السكر، وهندوب كل ده. بعد ما هندوب كل ده كده ونحس ان كل حاجه اختفت، هنبتدي نعمل ايه؟ هنبتدي نولع عليهم البوتاجاز، وهتشتغلي في التقليب المستمر لحد لما تحسي ان القوام تقل معاكي بالمنظر اللي باين قدام حضرتك ده. هنقوم حاطين معلقه من السمنه البلدي، مهم جدا، او من الزبده البلدي عشان تديكي طعم القشطه الطبيعيه. الزبده هتسيح او السمنه هتسيح، هننزل عليهم بكيس من الفانيليا، هيدينا ريحه جميله جدا. وده القوام المطلوب. خلي بالك لو تقلت منك نخففها ازاي يا شيف؟ خففيها بلبن، بس انا عايز قوام معين. هستخدمها في الكنافه، نستخدمها في الجلاش، نستخدمها في القطايف زي ما انت عايزه. انا هعمل النهارده كنافه. عندي نص كيلو من الكنافه مطلعها من الفريزر ومكسره زي ما انت شايفه كده، حاطط عليها كوب من السمنه، وابتدي ابس الكنافه بالسمنه واقلبها تقليب جيد جدا لحد لما الكنافه بتاعتي تتشرب كويس بالسمنه. من المعروف ان الكنافه بتشرب سمنه وبتاخد سمنه كتير. شايفين السمنه دابت خلاص جوه الكنافه. هجيب الصينيه بتاعتي اللي هعمل فيها الكنافه، وهدهنها من تحت بمعلقه من السمنه البلدي. طبعا بتدي طعم خطير جدا جدا السمنه البلدي في الحلويات بتاعتنا. دهنت الصينيه سمنه. هبتدي هعمل الارضيه من الكنافه. تركه مهمه جدا هنا يا جماعه، الارضيه دي في الاخر هتبقى هي الوش لما اجي اقلب، لما تشوفه قدام. هتفردي الكنافه كده الصينيه لحد ما تمليها كلها، وتبتدي تضغطي بكلوة ايدك. وانت بتضغطي تعملي حروف لحد ما تغطي، يعني تعملي ارضيه وليها حروف حواف، بمعنى بالبلدي كده خالص، لما الحواف اللي انت شايفاها دي. وبعدين عشان تتاكدي ان انت ضغطتي كويس عشان يطلع معاكي الظهر ده، هيبقى هو الوش متقرمش بظهر الكوبايه بتاعتك كده، تدوسي جامد. وادي القشطه بتاعتنا بعد ما بردت خالص اهي. وهبتدي افرد من الداخل، ما طلعهاش بره الحز او الحرف اللي انا عامله. طبعا كل حاجه واضحه قدامكم اهو. فردت. هبتدي احط بقى الوش. هنا الوش بقى مش هضغط، بمعنى ان انا هرص من على الوش اهو، واحده واحده لحد لما تقفلي الصينيه بتاعتك. وبعدين بايديكي كده، بصوابعك كلوة ايدك كده بالراحه خالص تقفليها كده. مش هيبقى فاضل غير بالفرشه وترش سمنه من على الوش. هندخلها الفرن في الرف الاوسط لمده نص ساعه، وتشغلي الشوايه وعينيك عليها. تطلع هنسقيها بالعسل. انا كنت عامله قبل كده، العسل طبعا بارد والكنافه سخنه. بص بقى لما هنقلبها، الارضيه اللي انا دوسنا عليها وضغطنا عليها طلعت ازاي؟ ما شاء الله تبارك الله، تحفه، خيال علمي. هنبتدي نزود برده شويه عسل، وقطعتها قدامكم. بص الشكل بتاعها عامل ازاي، خطيره جدا. طعمها طعم الكريمه يا جماعه، ملهاش حل ملهاش حل. بص المنظر، ما شاء الله تبارك الله. القشطه المصنعه دي تعملي بيها الجلاش، تعملي بيها القطايف، تعملي بيها الكنافه زي ما عملتها قدام حضرتك، خطيره جدا. قولوا لي رايكم بقى في الكومنتات.